راني جبت لكم رمضان يجري يجري. هذه المعسلات تحتاجوها ان شاء الله في سهراتكم، ما كانش فين اللي ما يعرفهاش. زلابيه البنان، والله كاين اللي يسميها صباع العروسة، بمقادير مضبوطة تجيكم مقرمشه وكيما تاع برا بالضبط. نتمنى انكم تجربوها وتعجبكم وتخبوها ان شاء الله لانكم راح تحتاجوها. للمكونات الجافة عندي زوج كيسان ممسوحين تاع الفرينة، لازم يكونوا ممسوحين ما يكونوش bombés. نضيف عليهم نص كاس تاع السميد الرقيق مرة، مغرفة صغيرة تاع الملح، ونخلطهم ونخليهم على جهة. في طاوة نجيب زوج كيسان تاع الماء معمرين قد قد، نضيف عليهم ربع كاس تاع الزيت ومغرفة كبيرة تاع العسل، نحطهم يغليو على النار غير يهزيو الغلوة ويغلي الماء مليح. نحيهم من النار ونفرغ عليهم المواد الجافة هذيك، نخلط مليح مليح، ويا حبذا تكون مغرفة تاع حطب باش تعاونكم في الخدمة. تدخلي هذيك الفرينة مليح مليح في هذاك الماء، وباش ما يبقاوش هذوك الحبيبات تاع الفرينة وتتقاس مليح. بعد نحي هذيك العجينة وحطيها في ال plan de travail تاعك ودلكيها وهي سخونة هكذا كيما بشوي برك، يعني ما تحرقيش روحك. كي تبرد العجينة وتولي لي دافيه برك نحبس يعني هذاك الاخر، وش القوام يكون بهذا الشكل، يعني تجي طرية وما تجيش تتلاصق. اذا تحبوا تشكلوا بال poche شكلوا، بصح راح تجيكم صعيبة. انا شكلت مباشرة ب la douille، ديري كمية هكذا في الاخر وخرجي بصبعك عادي. حطيهم في زيت على نار متوسطه، الزيت لازم تكون سخونة لانكم اللي راح تحطوها باردة راح تتفرتت لكم العجين لداخل. بعد ما تنحيوهم مباشرة ديروها في العسيله، عسلوهم مليح وحطوهم يقطروا، والنتيجة راهي واضحة. نتمنى انه تعجبكم وتجربوها، وما تنساوش ديروا لي like و abonner وتبارطاجيو فيديو مع اصدقائكم. سلام.